السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نجدد لكم التحية من خلال برنامجكم بلسم على أثير نور دبي وتلفزيون نور دبي. طرق التواصل على الهاتف 600 551414 والرسائل على 4006. ضيفنا الدكتور بشير جمعة، استشاري طب الأطفال والرضع وحديثي الولادة في الشارقة. دكتور بشير حياك الله، السلام عليكم. وعليكم السلام دكتور بسام، أهلا وسهلا بكم. يا مرحبا دكتور بشير. نقوم بعملية جرد سنوي للصحة مثل ما كل الناس بتعمل جرد سنوي بالشركات بالمؤسسات في غيرها من أجل التخطيط للصحة. صحة أطفالنا كثير مهمة، والأطفال أمانة في أعناقنا. طبعا سنتناول هذا الموضوع على فقرات وحلقات. اليوم سنسلط الضوء على بعض الأعراض الشائعة ومدلولاتها، مثل السعال عند الأطفال. السعال قد يكون لأسباب مختلفة. كيف للأب والأم أنه بيعرفوا أنه هذا السعال يحتاج إلى مراجعة الطبيب، أم أن الأمر لا، يمكن لأمور بسيطة في البيت أن نقوم بإعدادها تحل المشكلة على سبيل المثال؟ نعم، لا شك أن معظم أمراض الجهاز التنفسي تحصل في فصل الشتاء أو بداية فصل الشتاء، وتتجلى غالبا بالسعال. يمكن أن يسبق السعال رشح أو سيلان بالأنف أو زكام. يمكن أن يرافق السعال حرارة، لكن ما يعني يقتضي أن ندرك أن هذا السعال خطر هو وجود ضيق نفس أو صوت تصفير أو تزمير في الصدر أو صعوبة في التنفس أو حرارة مرتفعة تترافق بالشعور بالبردية أو بالارتجاف من البرد. السعال له أشكال، ممكن أن يكون ناجم عن الطرق العليا، يعني من الحنجرة إلى الأنف. هون الطفل بيسعل سعلة واحدة أو تنتين لكنها بتكون قوية، وهذا السعال بسموه سعال الطرق التنفسية العليا، ليس فيه خطر. بيكون نحن بنحتاج ننظف الأنف حتى ما تنزل المفرزات باتجاه الحنجرة. لما تنزل المفرزات باتجاه الحنجرة أو الجهاز التنفسي بيحاول يطردها بعيدة عن الحنجرة حتى ما تدخل إلى الجهاز التنفسي، فيحدث السعال الناجم عن التهاب الطرق التنفسية العليا، واللي بيتميز أنه سعلة واحدة أو تنتين مو أكثر. لكن لما بيصير السعال أكثر من مرتين 3 4 سعال قوي، معنى ذلك أنه الالتهاب أو الفيروس نزل إلى منطقة القصبات. فسعال القصبات يحدث 4 أو 5 سعالات بتكون نوعا ما قوية. إذا امتد السعال إلى الرئة وأصبح ضمن الرئة، يصبح السعال هون ليس قويا ولكنه متكرر بكثرة، لأن الطفل نسيج الرئوي مؤلم، فيصبح ما بيقدر يسعل بالشكل القوي، فبصير سعال قوته قليلة لكنه حوالي 7 أو 8 مرات، وبسموه السعال الضحكي، لأنه هو الطفل بيحاول يسعل بس بيكون عم يتألم، فبيخفف قوة السعلة، لكن بيكون السعلات كثيرة حوالي 7 أو 8 سعلات. طبعا السعال اللي بينجم عن الرئة بيكون بده مراجعة الطبيب مباشرة. السعال اللي بيعطي صوت أثناء الشهيق بنسمي هذا الصوت بنسميه صوت له معين. هذا الصوت أثناء الشهيق بيعطينا صوت خشن وبيتبعها بالصوت، هذا بيكون ناجم عن احتقان بالحنجرة، بنسميه ستريدور. والصوت لما بيكون مع الزفير هذا بيكون ناجم عن تضيق القصبات، فساعتها معناتها بدنا نحن نعطيه أدوية مناسبة لتضيق القصبات. هلا في سؤال هام، هو السؤال اللي بيجي معه بضيق النفس الشديد والحرارة الشديدة طبعا وصعوبة البلع، وممكن يكون في تريل. هذا الطفل بيكون معناته عنده التهاب لسان المزمار، وهي حالة خطرة. السؤال اللي حرارته عالية معناته في عنا، أو ألم بالصدر معناته في عنا التهاب قوي يحتاج إلى مراجعة الطبيب. لذلك يعني الأشياء الخطرة في السعال أن يترافق مع حرارة عالية، مع ضيق نفس، مع صوت سعلة مميز كأن يكون صوت أثناء الشهيق أو أثناء الزفير، وأنه يكون الطفل الحالة العامة له متعب أو مرهق، أو يعني نشوف أنه الصدر عم يتحرك بتحرك حركات توحي بالزلة التنفسية أو عسرة التنفس. نعم.
طيب، أشكرك على التوضيح. وطبعا هناك عدد من الرسائل تتعلق بالسؤال. سؤال أول: لماذا يزداد السعال عند الأطفال في فترة الليل قبل النوم؟ نعم، السعال اللي بيزداد في الليل لثلاث أسباب. أولا إنه نحن قلنا المفرزات بتصير أسهل تنزل بوضعية الاستلقاء على يعني النوم على الخلف، يعني بتنزل مفرزات من الأنف إلى الجهاز التنفسي وبالتالي بتحرض السعال. هذا أول سبب. السبب الثاني أن الرئة تزداد احتقانها أثناء النوم. والسبب الثالث أحيانا الطريقة اللي الطفل بيتغطى فيها، سواء مثلا بحرام فرو مخمل أو بالمخدة، فيها بيكون عوالم المحسسة فبتزيد السعال الليلي. لذلك هو السعال الليلي أحيانا بيكون سببه أنه في عندي احتقان واضح أو في عندي حساسية ازدادت في الليل نتيجة الغطاء أو غطاء المخدة أو طبعا وضعية الاستلقاء اللي بتزيد تراكم القشع داخل الصدر. نعم. أيضا رسالة أخرى تتعلق أيضا بموضوع السعال: هل هناك علاقة بين الربو والسعال؟ لا شك أن السعال يعني مرتبط بالربو، لأن كل ربو فيه سعال. مو دوما السعال بيكون قوي، لكن فيه سعال، لأن الربو يعني أنه في عندي ثلاث عناصر ضمن القصبات. ففي عندي مفرزات وفي عندي تشنج بالقصبات ووزمة بالغشاء المخاطي. طبعا الأطفال اللي تحت الست سنوات معظم الفيروسات اللي عندي منهم ممكن تؤدي إلى تشنج بالقصبات، فيدعى المرض هو الربو الأطفال. هذا طبعا لما بيكبر الطفل وبيتجاوز الست سنوات بصير حجم القصبة أكبر، بخف هذا الربو اللي عم يحصل لما يصير في عندي إنتان تنفسي فيما قبل الست سنوات. الأطفال الصغار نحن اللي تحت التسعة أشهر هدول بيكون عندهم القصبات كتير صغيرة، تدعى القصبات الشعرية. كثير من الفيروسات بتتوضع فيها وبتحدث ضيقة نفس فيها. نعم. وطبعا في فيروس اسمه الار اس في، هذا ممكن يهب لحصول نوب من الربو فيما بعد. نعم. طيب، أيضا رسالة أخرى تقول: دكتور بسام، حبيت أسأل الدكتور عن ارتجاع الطفل. نعم، ارتجاع الطفل شائع كثير عند الأطفال، نعم. خاصة الرضع. لما الطفل بيصير عنده ارتجاع من المعدة باتجاه المريء بيصل إلى منطقة الحنجرة، يمكن أن يعني يجي يدخل جزء منه إلى الطرق التنفسية، وبالتالي بيحرض الطفل أنه يسعل. وممكن إذا تكرر واستطاع أن ينزل شوي إلى القصبات يحرض ما يدعى الربو الارتجاعي. نتيجة الارتجاع يصير عنده مثل الربو، يزداد طبعا في الليل، وبيؤدي أنه بترافق مع أنه لما الطفل بياكل وبينام في مثل الحالة طبعا لازم الطفل لما ياكل ينطر ساعة أو ساعتين قبل ما يستلقي، ويكون وجباته قليلة ومتعددة، ونحاول نعالج الارتجاع حتى ما يدخل في الصدر وناخذ العواقب اللي هي العواقب الارتجاع بالجهاز التنفسي. نعم. حياكم الله. أيضا رسالة أخرى: كيف نحل مشكلة عدم قدرة الأطفال على استخراج البلغم أو المفرزات أثناء السعال؟ طبعا هذه مشكلة عند الصغار نعم. وعند الكبار أيضا، يعني. نعم. نعم. بيكون في صعوبة بإخراج القشع حينما يكون القشع لزج. إن أحسن مميع للقشع هو تناول الماء. الماء الفاتر هو من أحسن المقشعات، لكن في حالات يحتاج إلى أدوية أخرى. النقطة الهامة هي ما يسمى بتفجير الصدر أو قرع الصدر. القشع اللزج من الصعب أنه يطلع بدون ما نعمل بعض الحركات نقرع فيها الصدر، سواء الفص العلوي أو الجانبي أو السفلي، لحتى نساعد الطفل أنه يطالع القشع تماما. مثل لما الطفل بالشردة ممكن نعمل بعض الحركات أنه ندق على الظهر أو الصدر من أجل نساعده بخروج القشع. هذا بما يخص بالمنزل. يمكن أن نستخدم البخار بمي وملح لأنه حتى يذيب القشع. طبعا الأدوية الطبيب بوصفها ممكن تكون الأدوية تحتاج إلى أدوية مذيبة للقشع الذي في الرئة أو في القصبات أو في الطرق العليا. الأدوية المذيبة للقشع أو التي تسهل القشع إلى ثلاث أماكن: إما للطرق العليا أو للقصبات أو للرئة. وغالبا نحن بنشوف على أدوية السعلة صورة اللي توحي إلى أين يكون موجود القشع. فمثلا بعض المقشعات بنشوف عليها صورة الرئة،
هي بتكون للقشع اللي ناجم عن القصبات الشعرية أو عن الرئة. نعم. طيب أيضا رسالة أخرى تقول: هل التهاب القصبات الهوائية يؤدي إلى سعال مزمن عند الأطفال؟ التهاب القصبات لو كان نحن سواء عالجناه أو لم نعالجه، إذا كان التهاب فيروسي أو جرثومي أو غيره، بيشفى غالبا لوحده. لكن ما يعرقل الشفاء أن يكون المرض فيه حساسية، أن يكون الطفل لديه حساسية مثل الربو، أو أن يكون السعال ناجم عن مرض يترك أثر مثل السعال الديكي. السعال الديكي بإصابة الطفل بالسعال وبموت الجرثوم أو بينتهي منه، لكن يبقى الزيفان يؤثر على مراكز السعال في دماغ الطفل والجهاز التنفسي، ويستمر السعال عدة أشهر. مثل ذلك أيضا كمان السعال اللي بينجم على شيء بسموه الميكوبلازما الرئوية بيؤدي إلى سعلة طويلة. فإذا حالات محدودة هي بتؤدي إلى سعلة مستمرة، من أهمها الحساسية، من أهمها السعال الديكي، من أهمها الميكوبلازما الرئوية. نعم. نذكر بطرق التواصل على الهاتف: 600 55 14 14، الرسائل على 4006. ضيفنا الدكتور بشير جمعة، استشاري طب الأطفال والرضع وحديثي الولادة في عيادة الدكتور بشير جمعة في الشارقة. رسالة أيضا: هل مشكلة التحسس الغذائي من مسببات السعال المستمر؟ نعم، التحسس الغذائي يمكن أن يظهر داخل الجهاز الهضمي كالإقياء أو المغص أو الإسهال، يمكن أن يظهر بالجهاز التنفسي كالسعال أو ضيق النفس، ويمكن أن يظهر في الجلد كالطفح الجلدي. لذلك التحسس الغذائي بحسب أنواعه، هناك أنواع للحساسية الغذائية، منها اللي بتوسطه IgE، هذا بيعمل غالبا حساسية تظهر بالجهاز التنفسي، واحيانا بعضه بيكون منه خطر يعني او شديد وبيعمل ضيقه نفس شديده وسريعه. نعم. طيب، إذا كثير مهم أن نهتم بصحة أطفالنا منذ الصغر. وطبعا حينما نقول منذ الصغر بمعنى الرضاعة الطبيعية تعزز من قوة الجهاز المناعي بالنسبة للطفل وتقلل من إصابته بمثل هذه الأمراض. وبينما الأغذية المصنعة والحليب الصناعي، إلا إذا كان في ضرورة، الحليب الصناعي له فوائد واستضبابات في بعض الحالات يحددها الطبيب، لكن أتكلم بشكل عام دكتور. فكيف يمكن أن نعزز من صحة وقوة الجهاز المناعي لدى الطفل حتى لا يتعرض لمثل هذه الاضطرابات وهذه الأعراض اللي هي مزعجة للطفل وأيضا مزعجة للأهل؟ نعم، اذا كنا عم نقصد عن مناعه الجهاز التنفسي، نعم. فالجهاز التنفسي يتاثر بكثره بالملوثات، سواء كان الدخان والغبار والرطوبه في المنزل والثياب. فنحن كأول خطوة لازم نحافظ على صحة الجهاز التنفسي، أن يأخذ الطفل الهواء النقي الخالي من الغبار والدخان والملوثات الأخرى المختلفة، بما فيها دخان السيارات، بما فيها دخان المعامل، لأن هذه كلها تخرج القصبات وتؤدي إلى أذى فيها. إذا كنا نريد أن نرفع مناعة الجهاز التنفسي، فطبعا عدا عن نظافة الهواء، فهناك بعض الأشياء بترفع الغذائية، بترفع كثير من مناعة الجهاز التنفسي، منها العسل، منها مثلا البروبوليس. نعم. وهناك أطعمة كثيرة يمكن أنه نحن منها البروتينات تستطيع أنه نحن نعطيها للأطفال حتى ترفع مناعتهم. فإذا أطعمة وهواء نقي، بالإضافة إلى العلاج الصحيح المناسب للطفل. السؤال بحد ذاته نعم. ليس هو مرض، هو دفاع الجسم. إن العين ترى ولكنها لا تستطيع أن ترى الجرثوم أو الفيروس أو المادة اللي أدت إلى السعال. جهازنا التنفسي الله زوده بحاسة الاستشعار التي تفوق رؤيتنا. نحن في عيننا لا نرى الفيروس، لكن الجهاز التنفسي يستشعر به ويحاول أن يطرده ويمنعه من الوصول إلى الرئة. مثل ما بنعرف كثير من الفيروسات تحب الأكسجين وتعشق وجود الأماكن اللي فيها الأكسجين مثل الرئة، نعم. فهي تحاول أن تتجه باتجاه الرئة، من الأنف إلى القصبات إلى الرئة. جسمنا بيستشعر فيها وبيطردها وبيحاول أنه يمنعها من الوصول. فكثير من أنواع السعلة هي إلى فائدة بمنع تقدم المرض باتجاه الرئتين، لأن الرئتين عضو نبيل جدا
وهام بالنسبة للإنسان، فجسمنا بيحاول عليه. وهذا الاستشعار هو قد يكون أدق ب1000 مرة مما تراه العين. فالفيروس أو الجرثوم أصغر بكثير من أن نراه بالعين، لكن جهازنا التنفسي بيستشعره وبيحاول يطرده أو يعني يطرحه خارج الجسم. طبعا لحتى يطرحه بده يفرز قشع حتى يلزق فيه الفيروس، وبعد من حركة الأهداب والسعال تطرده. لذلك بنسمع الخرة. الخرة هي زيادة إفراز القشع داخل الجهاز التنفسي. حركة الأهداب والسعال هي اللي بتحاول تطرد هذا القشع وتخرج معه الفيروس والجراثيم والمحسسات الأخرى. نعم. طيب في مثل هذه الأيام طبعا بسبب أمراض البرد والأعراض والأمراض اللي موجودة وكذا، في كثير ربما من الآباء والأمهات ما بيذهبوا إلى الطبيب ويذهبون إلى الصيدلية، ومثل ما بنعرف في كثير أدوية من شرابات، أنواع شراب وغيرها وكذا للأطفال. طيب هل هذه تحل المشكلة، وهل هذا إجراء سليم وصحيح نعم، دكتور بشير؟ نعم. كثير من الأطفال بيراجعوني بالتهاب رئة نتيجة أخذهم دواء غير مناسب للسؤال اللي هو عنده منهم. فالطفل مثلا اللي بيأخذ دواء مسكن للسعال ولديه قشع، إذا لم يخرج القشع من القصبات سيتراكم في الصدر ويمكن ينزل إلى الرئة. لذلك من الغلط الشديد أنك تروح أنت تأخذ دواء ولا تدرك ما هي الحالة اللي عند ابنك. هلا يعني بعض الأدوية بتناسب جميع أنواع السعال، لكن مثبطات السعال بشكل خاص يجب الحذر من إعطائها في الأمراض اللي فيها قشع واللي جسم عم يحاول يطرد هذا القشع. لأن بالحقيقة نحن بنكون عم نعاكس الشيء اللي الله أوجده بجسمنا، واللي هو غاية الدقة أن يخرج الجسم هذا الفيروس وهذا الجرثوم وهذا القشع عن طريق السعال. نحن عم نجي نثبط هذا الدفاع، وبالتالي عم نسمح نحن للجرثوم والفيروس أن يمتد للرئة. هلا أدوية السعال دائما في منها هيربل وفي منها دوائي، يعني نباتي ودوائي. الهيربل إجمالا أسلم. الدوائي يجب أن يكون بدقة واستخدام يعني بحذر، وخصوصا كما ذكرت مسكنات السعال أو مثبطات السعال. مثل حكايتها طبعا الأدوية اللي بتوسع القصبات، أدوية موسعات القصبات إذا كان إلى استطباب جيد أوكي، إذا كان في جرعة غلط يمكن تؤدي إلى تسرع القلب وانزعاج الطفل. نعم. طيب نتمنى دائما الصحة والسلامة للجميع، وطبعا ما ننسى على الإطلاق نهائيا موضوع أهمية المحافظة على التهوية الجيدة داخل البيت، وعدم التدخين والبخور والعطور والأشياء التانية اللي بتأثر على صحة وسلامة الطفل، وخصوصا الأشخاص اللي عندهم استعداد للإصابة بالحساسية الصدرية. دكتور بشير. نعم صحيح، فعلا هي تهوية البيت جدا ضرورية. في أجهزة نقدر نكشف فيها غبار المنزل. هذا غبار المنزل كثير أنا بشوفه إنه لما نحن ما بنهوي البيت، وهذا الشيء بيحصل خاصة بالحر، أشهر الحر تزداد الرطوبة ونحن ما عم نهوي البيت، فبصير الرطوبة عالية تسمح بنمو عد غبار المنزل. وعد غبار المنزل يعتبر من نعم. الأشياء المحسسة للأنف وللصدر، واللي بتخلي الطفل يعاني من سعلة متكررة وأحيانا زكام أو عطاس متكرر. نعم. أيضا رسالة: هل شراب العكبر من مثبطات السعال؟ شراب العكبر هو يدعى العكبر البنسلين الروسي، نعم. يرفع المناعة، يقاوم الجراثيم والفيروسات، لكن ليس من مثبطات السعال. هو نعم. لا يتدخل بمركز السعال، هو يتدخل عن طريق اللمفاويات والخلايا والكريات البيض، فهو يرفع المناعة وينشط عملها، لكن ما بيثبط السعال. نعم. طيب البعض قد يتساءل أن السعال هو رد فعل من الجسم، يعني رد فعل، فلماذا نثبط هذه العملية دكتور؟ لا، يجب أنه نحن ما نثبطها. مثل ما قلنا نعم. دفاع الجسم جدا دقيق، نعم. نحن يجب أن نساعدها. فمثلا الطفل اللي عم يسعل وعم يحاول نعم. يخرج القشع، نساعد هذا الطفل بإخراج القشع بالطرق اللي ذكرتها، سواء أنه نعطيه السوائل، سواء نعطيه بعض مميعات القشع البسيطة، سواء بالبخار، سواء بتوسيع القصبات إذا كانت متضيقة. آه، أنا كطبيب بشعر أنه من الغلط أنه عاكس شيء الله أوجده في جسم الإنسان، نعم. ما لم يكن طبعا إلا إذا كان مثلا مثل ما قلت أنا السؤال الديكي هذا بده يشعل الطفل بس ما في شيء صدره نظيف، وبالتالي أنا هون بضطر أعطيه إلى مسكن السعال.
دوما السعلة والحرارة ينظر إلى أنه هي المرض، هي دفاع في الجسم ضد المرض. ولو تركنا الطفل يسعل بدون ما نتدخل هو حتما رح يشفى وتنتهي أموره بخير، نعم. ما لم تكن في عوامل خطورة بالسعلة تحتاج إلى تدخلنا. نعم. طيب، كل الشكر لك دكتور بشير جمعة، استشاري طب الأطفال والرضع وحديثي الولادة في عيادة الدكتور بشير جمعة في الشارقة. شكرا جزيلا لك ولهذه المعلومات دكتور بشير. شكرا دكتور بسام لك وللمستمعين. يا مرحبا. فاصل فابقوا معنا.